بعد ما احرز الهدف منتخب مصر، الفار رجع الحكم يشوف اللقطه ديت. هنا شاف ان في التحام بالقدم زي ما احنا ما شايفين مع بعض. ده حكم الفار. وبعديه حكم الساحه لما شاف الحاله دي قرر ان يبقى الهدف ملغي ويبقى فيه مخالفه. طب ما انا عندي بعديها برضو هدف الارجنتين الثالث في مخالفه جوه خط ال 18، يعني هي هنا المخالفه موجوده جوه خط ال 18. لو هتلغي الهدف الثالث لمنتخب الارجنتين هتحسب ضربه جزاء لمنتخب مصر زي ما انت اول حلقه هنشوفها مع بعض. هنا خطا لصالح لعيب منتخب مصر، هنشوف مع بعض هتلاقي فيه التحام بالقدم، وطبعا هنا الالتحام موجود وقرار الحكم قرار صحيح. نروح للحلقه اللي بعديها وهنا برضو خطر لصالح لعيب منتخب مصر، هنشوف مع بعض هتلاقي هنا لعيب الارجنتين مانع اللاعب ان هو يعدي. هنا الحكم حسب المخالفه وقرار الحكم قرار صحيح. نروح للحلقه اللي بعديها هنا في تدخل بقوه على قدم لعيب منتخب مصر، هنا برضو الحكم حسب المخالفه وقرار الحكم قرار صحيح. نروح للحلقه اللي بعديها هنا خطا على لاعب منتخب مصر، هنشوف مع بعض هنا هو هتلاقي اللاعب دايس بقدمه على قدم لاعب الارجنتين، وهنا برضو الحكم حسب المخالفه وقرار الحكم قرار صحيح. نروح للحلقه اللي بعديها وهي ضربه الجزاء اللي اتحسبت لمنتخب الارجنتين، وهنشوف مع بعض اول حاجه هنا هو بص على القدم الخلفيه، هتلاقي هنا القدم دي ما اترفعتش من على الارض نهائي. بص الوضع مش طبيعي بتاع القدم. هنا اللاعب داخل وعامل ان هو لازم يعمل التحام بقدمه الخلفيه اللي احنا شايفينها ديت. بص على القدم، طبعا هنا هو اللاعب بيزحف القدم لحد ما وصل لقدم لعيب منتخب مصر وعمل معاه التحام زي ما احنا ما شايفين مع بعض. لعبه زي دي اللي يشوفها بالتفاصيل دي حكم الفار. حكم الفار لازم يشوف التفاصيل اللي انا بتكلم فيها ديت، وكان جاب حكم الساحه ويقول له ان في ضربه جزاء انت حسبتها تعالى شوفها، لان هنا هو لو حكم الفار جاب الحكم يشوفها بالتفاصيل اللي انا بقولها دي ما كانش حسبها. نروح للحلقه اللي بعديها هنا خطا على لعيب منتخب مصر، هنشوف مع بعض هتلاقي فيه قدم مرتفعه، هنا الحكم حسب المخالفه وقرار الحكم قرار صحيح. نروح للحلقه اللي بعديها هنا في تدخل بقوه على قدم لعيب منتخب مصر، لعبه زي دي الحكم حسب المخالفه بس كان لازم يبقى معاه انذار. نروح للحلقه اللي بعديها، الحلقه دي غريبه جدا. هنا لعيب الارجنتين ضرب لعيب منتخب مصر باليد بدون كوره. فين الفار في اللعبه دي؟ برضه هنا الفار ما اتدخلش، طبعا قرار غريب جدا من حكم الفار. نروح للحلقه اللي بعديها هنا خطا على لعيب منتخب مصر، هنشوف مع بعض هتلاقي فيه التحام بالقدم، هنا برضه الحكم حسب المخالفه وقرار الحكم قرار صحيح. نروح للحلقه اللي بعديها والحلقه دي مهمه جدا، وهو الحلقه اللي اتلغى فيها الهدف الثاني لمنتخب مصر. بعد ما احرز الهدف منتخب مصر، الفار رجع الحكم يشوف اللقطه ديت. هنا شاف ان في التحام بالقدم زي ما احنا ما شايفين مع بعض. ده حكم الفار. وبعديه حكم الساحه لما شاف الحاله دي قرر ان يبقى الهدف ملغي ويبقى فيه مخالفه. طب ما انا عندي بعديها برضو هدف الارجنتين الثالث في مخالفه جوه خط ال 18، يعني هي هنا المخالفه موجوده جوه خط ال 18. لو هتلغي الهدف الثالث لمنتخب الارجنتين هتحسب ضربه جزاء لمنتخب مصر زي ما انت ما عملت هنا. هنا حسبت مخالفه ولغيت هدف منتخب مصر، كان لازم هنا برضو الفار يتدخل، لان هنا نفس اللعبه بنفس الطريقه. هنا الاتهام موجود اهو من لعيب الارجنتين على قدم لعيب منتخب مصر، وهنا الحكم شاف ان في فاول. لو هنا هو ما فيش فاول يبقى هدف منتخب مصر صحيح. يعني لو اللعبه دي ما فيهاش مخالفه يبقى الهدف هنا هو اللي اتلغى لمنتخب مصر هدف صحيح. طبعا هنا الفار عنده خطا كبير جدا، وحكم برضو الساحه عنده خطا كبير جدا انه هنا ما حسبش اي حاجه في اللعبه ديت. فطبعا هنا هو فضيحه تحكيميه، لان برضو في اللعبه دي يعني قبل اللعبه دي على طول كان في شد من لاعب الارجنتين مع لعيب منتخب مصر جوه خط ال 18. برضو هنا الفار كان لازم يراجع الحكم في اللعبه دي، لان هنا في ضربه جزاء وهنا في ضربه جزاء. لا الحكم لا راجع اللعبه دي ولا راجع اللعبه دي. فطبعا هنا هو خطأين من حكم الفار، وبرضه خطأ كبير من حكم الساحه ان هو لقطتين اسهل من بعض ما حسبش فيهم اي مخالفه. دي كانت اهم الحالات التحكيميه في مباراة منتخب مصر ومنتخب الأرجنتين.